السلام عليكم. معنا زوج اسطورات، اسطورة كره القدم الجزائرية، سي الخضر بلومي اللي نحبوه بزاف، مرحبا به في المحل عندنا، والشيف قادر avec une paella. يا درا الشيخ. مزوقه كلبه. كلبه. مريضه. يا اخويا مرحبا بك شيخ. بارك الله. شكرا شكرا.